أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الوحدة الرابعة عشرة الحج والعمرة الدرس العشرون بعد المئة. So we were here. تدريب رتب الأحداث كما وردت في الحوار. Arrange the events as they have came in the dialogue. So what was the first thing that happened in the dialogue? Anybody? أذهب إلى منى. When they went to Mina, that was after أذهب إلى منى طواف صلاة الظهر في والأسر في عرفات. صلاة الظهر صلاة في الظهر عرفات. والعصر في عرفات. Yes. Because Mina is here. Yes. It's quite late. That's ذهاب the first thing. إلى منى قبل الشروق. Next. صلاة Okay. الظهر في عرفة. Then صلاة المغرب والعشاء في المزدلفة. No. ذهب وقت المزدلفة. الوقوف بعرفة. Oh, sorry. The first والوقوف thing is, بعرفة. listen. الوقوف بعرفة. The second بعرفة. is صلاة الظهر والأسر في عرفات. Yes. Yes. So the third one. Third one is الذهاب إلى الميناء. أذهب إلى منى. Yeah, the third one. And The the word fourth one. is الذهاب. الذهاب إلى منى. Going to Mina. Yes. Okay. Going to Mina. منى. رمي Then صلاة المغرب والعشاء في المزدلفة. صحيح. Then صحيح الحج. then ذهاب إلى منى. No. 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 Then رمي الجمرات. رمي الجمرات. Okay. رمي الجمرات خلف الرؤوس. No. سعي. سعي الحج. طواف الوداع. ذبح الحديد. Look, نذهب إلى الميناء. نرمي. So after Maghrib Isha, نذهب إلى منى. نذهب حدي. إلى منى. Listen, we have made mistakes, I think, yes. So first thing is al-wuquf bi Arafah. Yes. This is the first thing, al-wuquf bi Arafah, okay? وقوف بعرفة. Then Zuhr wa Asr fi Arafat. Second one is Zuhr wa Asr fi Arafat. This one is okay. في العرفات. Then صلاة المغرب والعشاء في المزدلفة. Zuhr wa Asr. Then نذهب إلى مزدلفة. Muzdalifa is not here. Muzdalifa is nowhere here. صلاة المغرب والعشاء في المزدلفة. This one is number 3. بعدين This one is number 3. Let me wait. رمى الجمرات. This one is number 3. And Okay. ذهاب إلى منى. Then we have Okay. number 4. Number 4 مزدلفة. ذهاب منى. Then number 5. ذبح الهدي. ذبح الهدي. Yes. So ذبح الهدي. no. نذهب إلى منى. No. Then we have جمرة الكبرى. جمرة الكبرى. Yes. Yes. جمرة الكبرى. Here not it is. It is 5. It is already written here. It is 5. Yeah. Yes. بعد الرمي بعد الهدي ذبح الهدي. Then حلق الرؤوس. After Jimra, then we have number 6. حلق الرؤوس. Zabul Hadi. Look here. Number 6 is
ذبح الهدي. ثم نذبح الهدي ونحلق رؤوسنا. This is number 7. نحلق رؤوسنا. This is 7. حلق الرؤوس. Then we do سعي طواف الوداع. الحج. سعي الحج. طواف الوداع. نذهب لطواف الإفادة. Then we have طواف الإفادة, which is 8. Yeah. إفاضة. طواف الإفاضة. And then we have سعي الحج. الحج. Number 9. سعي الحج. طواف الوداع. طواف الوداع. Yes. So the first thing was al-wukufu bi Arafah. The second thing was Yes. Salatul Zuhr wal Asr fi Arafat. Yes. Then Salatul Maghrib wal Isha fi Muzdalifah. Az-Zahab ila Mina. Mina. Ramil Jamra. Yes. Then Zabul ذبح Hadi. الهدي. Halqur Ru'us. Tawaful Ifada. Sa'il Hajj. Last one, Tawaful Wida. Yes. الوحدة الرابعة عشرة. الدرس 21 بعد 100. ده علامة الخطأ على الكلمة الغريبة في كل مجموعة. So what is the غريب word in the first one? يعتمر. يصوم. يصلي. يعتمر. يعتمر يصوم يصلي. No, wrong answer. يأكل. يصلي. يأكل. Yeah, يأكل. No, يصلي. يأكل. different. يأكل. Next, يأكل. Yes. number 2. من عرفة. جدة. مزدلفة. جدة. جدة. Yes. قلم. صوب. قلم. ثوب. دفتر. دفتر. كتاب. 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 ثوب. صوب. صوب. ثوب. فِل بين الكلمتين المناسبتين لتسمية التعبير. Join the two appropriate words so that they become a phrase. ثوب الأبيض. ثوب الإحرام. ثوب الإحرام. طواف الكبرى. طواف إفاضة. الإفادة. مقام إبراهيم. مقام إبراهيم. مقام إبراهيم. غروب الشمس. غروب الشمس. الجمرة الجمرة الكبرى. الكبرى. رمي جمرات. رمي الجمرات. وقوف بعرفة. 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 مفردات إضافية. ياسيني. نعم. أوكي. 11. 12. 11. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. Next student. الوحدة الرابعة عشرة. الوحدة الرابعة عشرة. الحج والعمرة. الحج والعمرة.
الدرس 21 بعد 100. I don't know. الدرس 21 بعد 100. ال ال what معلم sorry الدرس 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 21 بعد 100. 21 بعد 100. مفردات إضافية. مفردات إضافية. 11 11 12 12 13 13 10 14 14 15 15 16 16 17 17 18 18 19 19. Next student. سلم yes العدد والصورة المناسبة. Join the number and the appropriate picture. What is the number for the first picture? yeah the 19 sorry 19 19. 19 Next. 17 16 16. 16 14 20 20 20. 20 Next student. تدريب الثاني سل بين العدد وكتابته. Join the number and its written word form. So what is the word form for this one? 18 18. 11 11. 11 11 13 15 16 12. 12 رتب 12 الأعداد. Next student. Arrange the numbers. So what is this? 11 11. 11 Next. 16 12. We need to write here. اوكي 12 اوكي افتر اوكي 13 13. يس 14 15 16 16 16. 17 18 9 19 19 20 20 20 20. 20 الوحدة الرابعة عشرة الحج والعمرة الدرس 22 بعد 100. التركيب النحوية. التدريب الأول تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال. الطالب الأول متى العطلة when are the holidays. العطلة في شهر رمضان. The holidays are in the month of Ramadan. You both start. اوكي متى زيارة متى الزيارة. متى الزيارة
الزيارة في مريم أوكي. الزيارة في شعبان، في شهر شعبان، في شهر شعبان. متى دراسة؟ الدراسة، متى الدراسة؟ الدراسة في شهر رجب. متى العمرة؟ العمرة في شهر صفر. شهري. متى سفر؟ متى متى سفر؟ السفر؟ السفر. آه. السفر في شهر شوال. متى الحج؟ الحج في شهر ذي الحجة. متى اختبار؟ الاختبار في شهر المحرم. محرم. محرم. Okay, we have another student here. Caesar, do you hear us? نعم. Okay. Caesar, had you learned Arabic before this? بالتذكير يا أستاذ. Okay, which book did you study? أنا درست بالكلمة الكتاب العربية بنجارك. Okay, how many volumes? العربية بنجاري دلوقتي الآن أنا أدرس بكتاب واحد الحرف ب. الآن أنت تدرس الجزء الأول من بين يديك. مرة تانية لو سمحت. الآن أنت تدرس الجزء الأول من بين يديك. نعم. أنا أدرس مع كتاب وليس مع أستاذ. أنا أدرس واحدا هنا في بيتي. أوكي، جيد. أنا أيضا درست اللغة العربية بنفسي بدون معلم في بيتي. أيوة. الآن كرر ما تسمع. التراكيب النحوية. Repeat what you hear, Mr. Caesar. نعم. التدريب الأول. التدريب الأول. تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال. مرة تبادل تانية لو السؤال سمحت. والجواب. م. تبادل السؤال تبادل السؤال والجواب والجواب مع زميلك مع زميلك كما في المثال. كما في المثال. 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 متى العطلة؟ متى العطلة؟ العطلة في شهر رمضان. العطلة في شهر رمضان. Caesar, you are first student. Yassini, you are second student. نعم. طيب. التدريب. التدريب. متى الزيارة؟ متى الزيارة؟ You said you are the first. Caesar, أيوة. نعم. متى الزيارة؟ متى الزيارة؟ الزيارة في شهر شعبان. الزيارة في شهر شعبان. الزيارة في شهر شعبان. الزيارة في شهر شعبان. متى الدراسة؟ متى الدراسة؟ الدراسة في شهر رجب. الدراسة في شهر رجب. الدراسة في شهر متى العمرة؟ رجب. متى العمرة؟
العمرة في شهر صفر. العم ال- العمرة في شهر السفر. العمرة في شهر صفر. متى السفر؟ متى السفر؟ السفر في شهر شوال. السفر في شهر الشوال. السفر في شهر متى الحج؟ أنا مش عارف. متى الحج؟ الحج في شهر ذي الحجة. الشهر في متى الحج؟ الحج الحج في شهر ذو الحجة. ذو الحجة. ذي الحجة. ذي الحجة. متى الاختبار؟ وقت الاختبار. الاختبار في شهر المحرم. الاختبار في شهر المحرم. تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال. We will do this one next time inshallah. Now we need to do Maryam. Yes, معلم. I am a doctor. أنا طبيب. أنا طبيب. أنا طبيب. What is the woman doing? ماذا تفعل المرأة? ماذا تفعل المرأة؟ I am not teacher. أنا لست معلمة. أنا لست معلما. What is the boy doing? ماذا يفعل الولد؟ ماذا يفعل الولد؟ ماذا تفعل المرأة؟ What is the woman doing? ماذا تفعل المرأة؟ ماذا يفعل الولد؟ ماذا third one تفعل fifth يفعل الولد fourth. ماذا يفعل الولد؟ ماذا تفعل المرأة؟ the woman. What is the woman doing? ماذا تفعل المرأة؟ I am the teacher. أنا معلمة. أنا معلمة. أنا طبيب. I am a doctor. Second. أنا طبيب. أنا لست معلما. أنا fifth. لست fourth. معلم third. أنا لست معلما. معلما. What is the boy doing? ماذا يفعل الولد؟ ماذا يفعل الولد؟ أنا لست معلما. أنا طبيب. I am a doctor. أنا طبيب. أنا معلمة. أنا معلمة. أنا معلمة. teacher. I am teacher. أنا معلمة. أنا معلمة. Caesar. نعم. Tell me the answer. The cars are red. السيارة oh my god, according to the time. Bicycles. The girls are riding. البنات يكتبن. يكتب. The children are running. الأطفال يكون. Cars. سيارة. The boys have water. الولد. ولدان لديهما. Caesar, tell me the answer. الأرز أبيض.
الزهرة صغيرة. البنات يشربن. Caesar. مرة تانية لو سمحت يا أستاذ. الأرز أبيض. الزهرة صغيرة. البنات يشربن. البنات flowers small. آسف أنا لا أفهم. الزهرة صغيرة. صغيرة يا small. الزهرة صغيرة. الزهرة صغيرة. The pens are small. الأقلام صغيرة. الأقلام صغيرة. هل هي The ball تقرأ is green. صحيفة؟ الكرة خضراء. الرجل يقود. الرقم 2. الكرة خضراء. الكرة خضراء. الكرة خضراء. The two bicycles are white. الخط 2. الدور. الدراجة الدرجة الثاني رقم 5. بيضواني. بيضاوي. شكرا. The two boys don't have water. الولدان يشاهدان. ليس. الولدان ليس. ليس لديهما شكرا. رقم 2. The children are not writing. الأطفال لا يكتبون. رقم 6. The eggs are red. الأبيض أبيض أخضر. 4. They are white. هم أبيض. هم بيت. هن بيت. هن آسف. هما تطبخان. هن يسبحن. البنت تجري. رقم 2. هن يسبحن. هن يسبحن. They are students. هم طلاب. هم طلاب. يا سيدي. نعم. لديه كتب. الولد يشرب. هي تسبح. لديه كتب. لديه كتب. لديه كتب. قهوة. هو معلم. هذا قلم. القطة سوداء. هو معلم. هو معلم. هو معلم. البنات البنت تسبح. البنت تسبح. خبزا. خبز. تفاحة. تفاحة. هو معلم. هو شرطي. البنت تجري. هو شرطي. هو شرطي. هو شرطي. هما يسبحان. No. هما يطبخان. هما يطبخان. هل هي نائمة؟ البنت تمشي. هل تتكلم الإنجليزية؟ البنت تمشي. البنت تمشي. البنت تمشي. البنت تمشي. البنات يمشون.
البنات يجرين. البنات يجرين. البنات يجرين. مريم. اسمع لي. The boy has milk. الولد لديه حليب. المرأة ناعمة. المرأة نائمة. They are both. هما يأكلان شطائر. شطائر. أسود. أحمر. أزرق. أزرق. أخضر. أخضر. أحمر. أصفر. أصفر. كلب. كلاب. كلاب. They are not swimming. هما لا يسبحون. هم لا يسبحون. هم لا يسبحون. قلم. هو يشرب. He is eating. هل لديك هل هو يأكل تفاحة؟ البنت تكتب. السيارات بيضاء. هو يسبح. من is running. الرجال يجري. الرجل يجري.